فينا زي الجبل. يعني كل اثنين حنجي نقتل عليه. يتفجر. طاحن في المطار. عمك تخرف المطار المطار دقيقة يا أولاد دقيقة. القبة هذه ليش مش تشتغل؟ شو تشتغل الصاروخ زين واحد من الطرف. دقيقة احنا راح ندخل هذيك النار راح وين؟ بقول يما ورانا. حرب المطر حرب المطر يما ولد شو بطلع منه؟ جربت الكل؟